اهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده معانا تip جديده او نصيحه جديده من نصائح توفير الطاقه بالنسبه للغلايات. بنقول فيها ان انت لما بتبعت او بتدخل ميه بارده على الغلايه، بيبقى البراكتس ده او الاكشن اللي انت بتعمله ده مش كويس، او يعني مش هو ده الاوبتيمم كجود براكتس من ناحيه وجهه نظر الطاقه، لان معناها ان احنا محتاجين نحط كميه هيت اكتر على الميه دي عشان نوصلها اولا درجه الغليان، وبعدين نبدا نديها الميه الهيت الاكتر عشان نعمل لها سوبر هيتنج او نكمل فكره الفصل بتاعتها. فالنصيحه اللي بنقولها هنا ان انت الحل المقترح ان احنا نسخن الميه قدر الامكان باستخدام يعني هيكون من الجانب اللي بنستخدمه او البراكتس. الناس بتستخدم دايما اكونومايزر، يستخدم الحرارات الفلو جازز او عوادم الحريق اللي خارجه على الستاك، اللي احيانا كتير بتكون درجه حرارتها عاليه وتكون ده ويست انرجي، لان انت اوريدي انفستد في كميات الفيول اللي انت اتحرقت في الغلايه نفسها عشان تعمل عمليه الحريق. ف من الذكاء او يعني البراكتس اللي الناس بتستخدمه، بنجيب الاكونومايزر، نبادل الحراره بتاعته مع الميه اللي داخل الغلايه، وبالتالي بنقدر نوصل لكميه يعني نحط جزء من الهيت اللي كان طالع دوت في الميه نفسها، وبالتالي نوفر كميات الفيول اللي بنستخدمها في الغلايه، وده ليه انعكاس كبير جدا على الكميات بتاعه الفيول اللي احنا بنستخدمها. الرول اوف ثامب بتقول او القاعده بتقول ان يعني كل ارتفاع في درجه حراره الميه اللي داخله بنسبه 6 درجات، 5 ل 6 درجات، بيوفروا لك 1% من الفيول، وده رقم كبير بالنسبه للرقم التشغيلي بالنسبه للغلايه. فلو عندك الفكره دي او يعني راجع درجات الحراره اللي بتخش عندك بالنسبه للغلايه، هل بتبعت ميه بارده، هل بتبعت ميه متسخنه قبل كده، هل عندك هيت انتجريشن سيستم او اكسرسايز انت عامله كويس في المنشاه عندك ولا لا. فكر وشوف، ولو محتاج اي استفسار يا ريت تسيب لنا رايك او نتناقش في النقطه دي لو محتاج اي مناقشه. اشكركم جدا ونشوفكم الترم الجاي ان شاء الله. سلام.